السلام عليكم، اهلا بحضراتكم. انا مستر رمضان عبد الكريم. النهارده ان شاء الله هعرفكم على اداه جديده جميله جدا بتساعدنا في ان احنا نقدر نعمل قصه مصوره، فكره صغيره تقدر تتحول لقصه مصوره عن اي جزء من المنهج او اي حاجه في حياتك بطريقه بسيطه وجميله وجذابه جدا. الاداه دي اسمها جيميناي ستوري بوك. دي بتقدر عن طريقها ان انت تعمل كتاب قصصي مكون من 10 صفحات مرسوم، وكمان بيكون شغال معاه في الخلفية صوت جاهز، وكل ده في أقل من دقيقة. يعني مجرد ما تكتب فكرة بسيطة أو ترفع صورة كمان، الأداة بتحولها لكتاب كامل. وكمان حاجة مميزة، ممكن كمان تختار الأسلوب أو النمط اللي تعمل بيه القصة بتاعتك، إيه، كرتون، كوميكس، أو حتى تلوين، زي ما أنت عاوز براحتك خالص. تقدر تستخدم الأداة دي بشكل مجاني تماما على الموبايل أو على اللابتوب أو الكمبيوتر بتاعك. خلينا نشوف مثال بسيط كده الأول لقصة مصورة نعملها، ونرجع نكمل شرح الأداة بتاعتنا. يأخذ النوى في أعماق كل ما نراه، من النجوم البعيدة إلى ذرات الغبار الخفية، يكمن سر قديم. عالم صغير محجوب عن الأنظار هو قلب كل وجود. هذا هو لغز النواة. نورا ليست مجرد قلب، بل هي حصن غامض، وفي أعماقها يسكن حراسها الأوائل، بيتر، البروتونات المضيئة. يحملون قوة خفية، طاقة إيجابية تشع من أعماقهم، وكأنهم شرارات الحياة الأولى. بجانب بيتر يتواجد آخرون أكثر هدوءًا، لكنهم لا يقلون أهمية. نيل، النيوترونات الصامتة، لا يحملون أي شحنة ظاهرة، لكن وجودهم يربط بيتر معًا، يمنعهم من التشتت في الفراغ الأبدي. أهلا بحضراتكم مرة تانية. زي ما حضراتكم كده شفتوا، القصة بتتكلم عن لغز النواة. شفتوا الطريقة اللي مكتوب بيها والشكل والصوت اللي كمان شغال أثناء الشرح، حاجة جميلة جدا وممتعة وجذابة جدا للطلاب. خلينا نبدأ في شرح الأداة على طول عشان ما أطولش على حضراتكم. بندخل طبعا على المتصفح سواء من الموبايل أو من اللابتوب. متصفح طبعا جوجل كروم، وباجي هنا في خانة البحث واكتب جيميناي. بيبدأ يحمل معايا، وبختار أول اختيار اللي هو جوجل جيميناي. هيظهر معايا الموقع بالشكل ده. هدخل على الثلاث شرط اللي موجودين عندي في اليمين هنا فوق، أو على الشمال زي ما موجود حسب الإعداد بتاع الموبايل بتاع حضرتك أو اللابتوب، واختار ستوري بوك. دي الأداة اللي أنا هستعملها أو استخدمها في إنشاء القصة المصورة. باجي في شريط البحث اللي تحت ده واكتب القصة بتاعتي باختصار شديد. أقول له لو سمحت محتاج قصة عن الذرة مثلا ومكوناتها. تمام. واضيف عليها كمان الاسلوب اللي انا عاوز بيه القصه، زي ما احنا قلنا، اسلوب كوميدي، اسلوب غامض، اسلوب كرتوني، باي اسلوب. انا مثلا هقول باسلوب الطين الصلصال. ده برضو احد الاشكال اللي ممكن نشوف بها الافلام الكرتونيه او القصص. وبعدين بضغط ارسال وانتظر ثواني، يبدا هو يحمل كده معايا، ويبدا ان هو ينشئ القصه بتاعتي، وهنشوف النتيجه دلوقتي. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو، وتعمل سبسكرايب بالقناه لو انت حابب ان انا اكمل في نفس المحتوى. ويا ريت تكتب لي كده في الكومنتات. انتظر دلوقتي ثواني لحد ما يبدأ عندي يشغل القصة بتاعتي، أو يبدأ ينشد الرسومات بتاعتها والشكل بتاعها. زي ما حضراتكم شايفين، بيبدأ دلوقتي يحمل القصة بتاعتي، وبيعمل لها اسم كمان خاص بيها. طبعا مسمي القصة هنا قصة ذرة فضولية. لازم تصبر شوية، لأنه طبعا بينشئ القصة عندي من البداية من الصفر، فلازم أصبر لحد ما يخلص. ياخد وقته خالص، الموضوع مش ياخد من دقيقة لدقيقتين بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين، قصة الغلاف ده الغلاف بتاع القصة، قصة ذرة فضولية، ومكتوب تحت هنا تأليف. ده اسم الجيميل بتاعي. لو انت حضرتك مسمي الجيميل باسمك هيظهر اسمك، لو انت حابب تعمل كده بحيث يظهر اسمك من غير ما تحتاج انك تعدل بعد كده في الاسم. خلينا كده نستعرض مع بعض ونشوف القصة بتتكلم ازاي او بتتكلم عن ايه. تمام. بيقول لي في عالم صغير جدا اصغر ما تتخيل كانت هناك ذرة، ويبدأ بقى يتكلم عن الذرة وقصتها بقصة وبألوان وبأشكال رائعة جدا. وبيسمي طبعا، بيعمل هو قصص او شخصيات للقصة بتاعتي، بيعمل يعني عامل كل حاجة، السكريبت والصور وكل حاجة من البداية. هنا ما شاء الله حاجة جميلة جدا وجذابة جدا للطلاب وممتعة، مفيش أحسن من كده ومفيش أسهل من كده.
لو انت ضغطت هنا بادئ من جديد بيبدأ بقى القصة من البداية خالص. في كمان ميزة عظيمة جدا وكويسة انك حضرتك ممكن تشغل القصة دي صوت كمان، يعني صوت بالذكاء الاصطناعي يقرأ القصة. نضغط من فوق على استماع. في عالم صغير جدا أصغر مما تتخيل، كانت هناك ذرة صغيرة اسمها ذرة. كانت ذرة سعيدة وممتلئة بالحياة، لكنها كانت تشعر بالفضول لمعرفة ما بداخلها. ذات يوم قررت ذرة أن تكتشف أسرارها. مرحبا أيها العالم الصغير، قالت ذرة بصوت. زي ما حضراتكم سامعين القصة شغالة والصوت شغال معاها بالذكاء الاصطناعي بدون أي تدخل منك خالص، بطريقة سهلة جدا وسلسة وجذابة. مع ملاحظة حاجة بسيطة، الشكل اللي انت بتشوفه شكل ان الصفحة كده بتفر كده زي الصفحة بتاع الكتاب ده، مش بيظهر غير بس على اللابتوب او الكمبيوتر، لكن على التليفون هتلاقي ان الصورة موجودة وفوقها الكلام في صفحة واحدة. هتلاقي الصفحات كده جاية ورا بعضها من فوق لتحت. تمام. طيب لو حضرتك عاوز الموبايل بتاعك يظهر نفس الشكل ده والشكل الصفحة اللي بتقلب ده بالطريقة دي، نعمل ده ازاي؟ هتيجي من فوق كده 3 شرط او 3 نقط فوق بعض كده، اضغط عليهم. تمام. وتختار حاجة اسمها موقع مصمم للكمبيوتر. طبعا انا مش هعمل كده عشان انا شغال عندي تمام، هعمل موقع مصمم للكمبيوتر. بيبدأ هو يغير في الاعدادات والشكل بتاع الصفحة، يخليها نفس الشكل بتاع الكمبيوتر ده بالظبط. تمام. طيب دلوقتي بعد ما عملنا القصة، انا دلوقتي عاوز اوصلها للطلاب بتوعي. اعملها ازاي؟ عندك فوق كده زرار اللي هو بتاع المشاركة، بضغط عليه. تمام. وبختار اللي هو نسخ الرابط. لو انا شغال على التليفون هيطلع نفس الشاشة كده، بس يبقى تحت في اليمين موجود حاجة اسمها نسخ الرابط. نفس الفكرة، بعمل نسخ للرابط. وبعد كده بقدر بقى ان ارسل الرابط ده للطلاب بتوعي سواء على التليجرام او على الواتساب، يقدروا يخشوا يشوفوا القصة زي ما هم عاوزين في اي وقت. طيب في كمان ملحوظة، لو انت لاحظت كده هتلاقي طبعا بقفل من هنا مكتوب في اليمين هنا: لقد كتبت لك قصة عن الذرة ومكوناتها بأسلوب الطين الصلصال، زي ما طلبت بالظبط، وهي مناسبة لأطفال من عمر 6 سنوات فما فوق. يعني هتلاقي الكلام بتاعها كلام بسيط لأطفال مثلا قبل كمان الابتدائي أو حاجة بسيطة. طيب أنا دلوقتي لو أنا محتاج إن أنا عايز أعمل القصة دي لطلاب في أولى إعدادي، بقول له لو سمحت خليها، اكتب بأي صيغة، مناسبة لسن مثلا 11 سنة، وأعمل إرسال. تمام. أقفل من هنا واسيبه برضه يشتغل مع نفسه تاني. هيبدأ بقى هو يرتب تاني الأمور تاني ويحاول إنه يعلى بمستوى القصة شوية. أنا عاوز أخليها قصة غامضة، أو قصة مثلا بأسلوب كرتوني، أو قصة بأسلوب مثلا البيكسر الأفلام، أو بأسلوب الديزني، أو بأي أسلوب. بكتب الموضوع ده في السطر اللي أنا بكتبه: لو سمحت اعمل لي قصة، اعمل لي قصة عن كذا بأسلوب كذا. أنا بذكر الأسلوب، هو بيشتغل مع نفسه وبيرسم لي وبيظبط لي القصة زي ما أنا عاوز. الموضوع كله مش محتاج اي خبرة منك خالص، الموضوع كله بيتم في دقيقة واحدة بس. الفكرة بس انك تكتب له الفكرة اللي انت حضرتك محتاجها، سواء عن الذرة، سواء عن النواة، سواء عن الخلية، العائد الذري، الجدول الدوري. اي فكرة انت عاوزها تيجي في دماغك تيجي في بالك اعملها بنفس الطريقة، هتلاقيها طالعة معاك بشكل جميل جدا. هو هنا طبعا عدل في المحتوى بتاع القصة، طبعا نفس القصة ونفس كل حاجة، لان هو بيعدل على نفس القصة الموجودة. تمام. تمام. قال لي في اليمين هنا: لقد قمت بتحديث قصتك لتكون مناسبة لسن 11 عام. تمام. باسلوب الطين الصلصال. بيبدأ بقى هو يغير عندي اسلوب القصة بتاعتي، بيعلى بالاسلوب ايه شوية. تمام. اتمنى الشرح يكون عجب حضراتكم. لو حضراتكم محتاجين ان انا اعمل اكمل في المحتوى ده وانزل برضو ادوات تانية تقدر تساعدنا في مثلا ان انا عايز عندي ملف مثلا PDF عايز احوله بسهولة جدا من غير اي خبرة مني، احوله لوورد. او انا عندي دلوقتي عاوز اعمل مثلا باوربوينت، المدرسين مثلا شغالين اونلاين، او حتى عندي سنتر شغال فيه، ازاي اقدر احول المحتوى او الكتاب بتاعي الباوربوينت في دقائق بسيطة برضو ان شاء الله. لو الفكرة عجب حضراتكم يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات تدعموني، وان شاء الله انزل فيديوهات لشرح كل الادوات دي باذن الله. لازم يا جماعة نتعلم الذكاء الاصطناعي في 2025. الذكاء الاصطناعي بيسهل على المدرس حاجات كتير جدا جدا جدا، وحاجات انا شخصيا كنت باخد فيها بالايام عشان اوصل لان انا اعمل الحاجة دي. دلوقتي الموضوع بيتم معايا في دقايق وفي ثواني وحاجات بسيطة. لازم نتعلمه. اتمنى دعمكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا لحضراتكم.